عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم من جديد. معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت ديالي، شاهدنا تالق كبير لنادي ريال مدريد في نهائي كاس ملك اسبانيا. جمهور ريال مدريد، لا خوف على الملكي في النهائيات. الخوت ديالي، مبروك لعشاق نادي ريال مدريد الكاس الملك الاسباني، والعقبال ان شاء الله لل finale ديال Champions League يفوز على امام مانشستر سيتي ذهابا وايابا. الخوت ديالي، المباراة غادي تكون يوم الثلاثاء في سانتياغو برنابيو. غادي تكون واحد المباراة قمة مثيرة لنادي ريال مدريد ومانشستر سيتي، وهذه المباراة غادي يكونوا الاهداف فيها وغادي نتمتعوا كاملين بنا في هذه المباراه. الخوت، ما تنساوش تخليوا لي رايكم في التعليق على هذه المباراه. في نظركم، واش كتشوفوا ان ريال مدريد قادر ان يفوز على مانشستر سيتي ويعاود السيناريو ديال الموسم اللي فات ذهابا وايابا؟ بلبلوها اخوتي في التعليق. كان معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه، قناتنا وقناتكم. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.